اللي تقطع الاكل عن عالم الفقراء. بما انه احنا كنا مشاركين بالحرام، بدي احكي لكم قصة حصلت ورا مقتل الحسين بن علي. القصة تقول ورا مقتل الامام الحسين اكو فد شخص اسمه المختار. هذا الشخص حكم، وبفتره حكمه اجوا تجار رفعوا الاسعار مال كل البضائع. المشكلة انه ذولاك التجار ايضا رفعوا الاسعار بدون سبب، وطلعوا كذبه انه جيش الشام قادم، وهو كذب، ماكو جيش. اي، وشنو اللي صار؟ اللي صار انه بذاك الوقت المختار قال لهم جيبوا لي كل التجار اللي موجودين بالسوق، وجابهم وبدا يحاسبهم. وبدا المختار يحاسبهم ويقول لهم شنو السبب اللي خلاكم ترفعون الاسعار؟ هنا اعترفوا بذنبهم وقالوا لهم ماكو سبب، فقط طلعنا كذبه وقلنا انه جيش الشام قادم.